بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أنزل بالحق رحمة للعالمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Je suis Brahim Mohamed Iyad, étudiant de 4e année médecine de Wilaya de Batna. Je fais partie de l'équipe qui va expliquer les cours de microbiologie pour vous, Inch'Allah. Je suis chargé d'expliquer cette leçon qui va parler sur les antiviraux, les sérums et les vaccins. Inch'Allah يكون الشرح تاعي précis ومفيد لكم بإذن الله. هذا هو البلان دو كور. الكور ما فيه حتى حاجه صعيبه، فيه دو بارتي ثيرابوتيك و بارتي بروفيلاكسيك. في الثيرابي كاين لي مينوموديلاتور و لي زونتيفيرو، وفي البروفيلاكسي ولا لا بريفونسيون كاينه لا سيروثيرابي ولا فاكسيناسيون برينسيبالمون، و دي زوتر ميثود كوم لا شيميوبروفيلاكسي اي ليجيان و دي زوتر شوز راح نحكيو فيهم بعد. Avant de parler de traitement antiviral, نحكيو برك على les principaux virus ciblés. اكثر الفيروسات المستهدفه من التراتمون. كاين لو فيروس دي ليباتيت سي بي او سي لي دو تيب راهم بلو دونجيرeux que les autres types de l'hépatite. C'est bien que on cible ces deux types de virus. Il y a l'HIV, il y a l'herpès viridae, ce sont des IST, infections sexuellement transmissibles, أمراض منتقلة جنسيا. Il y a ثاني le virus grippal، أكثر فيروس منتشر في العالم، ما كاينش واحد فيهم ما مرضش ومرتاح نورمال. دوكا نهضروا بريميرمون على لو تريتمون. il y a deux types principaux. اذا كان ديريكت on parle de des antiviraux، l'action تاعهم ديريكت. il y a les immunomodulateurs اللي عندهم اكسيون انديريكت. كي نهضروا على les immunomodulateurs نقصدوا les interférents. قبل ما نشرحوا les interférents نشرحوا اش معنى immunomodulateur. c'est une notion immunologique. Les immunomodulateurs, ce sont des substrats ou bien des substances synthésées par les cellules immunitaires pour moduler ou bien orienter une action immunitaire. اسمعناها دركا مثلا دخلت بكتيريا لو كور تاعنا، كيف راح يعرفوا لي سيلول immunitaire بلي دخل بكتيري؟ اسكو راح البكتيريا هذه راح ترتبط بتو لي سيلول immunitaire؟ سي امبوسيبل. دونك الله سبحانه وتعالى خلق هذو لي زيمينوموديلاتور. لي زيمينوموديلاتور هذو الخدمه تاعهم اش هي؟ انهم تخلي لي سيلول افيكريس كوم لي زانكا لي زالتي لي زالبي يعرفوا بلي كاينه ايمونيتي، كاينه بكتيري، و بيان يكريو ايمونيتي اورينتي فيغ لو تيب دو انتيجين. مثلا اذا بكتيري تولي ايمونيتي انتي انفكسيو ولا انتي بكتيريان. اذا كانت بارازيت ايمونيتي انتي بارازيتير. في الحاله تاعنا هذه انت كي تفرزوا لي انترفيرون، كي تنتزاو لي انترفيرون تولي عندنا ايمونيتي انتي فيرال، واللي سيلول اللي راح يتسيميلار هما لي زانكا اكسيتيرا، واللي عندهم الاخر ولي زالتيويت اكسيتيرا. Les interférences sont des glycoprotéines produites par génie génétique. Action antivirale indirecte, مش direct. مش هما اللي يروحوا يديروا ديسكريسيون سيلولار ولا يديروا ديسكريسيون فيرال، لا. Action تاعهم indirecte. كيفاه l'action تاعهم indirecte؟ Il y a deux actions ديرهم. L'action numéro 1 par induction de la production d'enzymes inhibant la synthèse des protéines virales de 5 oligoadénylacétase protéine kinase. راح يديروا une cascade biochimique انتم في غنى عن معرفته. هذا الكاسكاد راح يخلي تصرى une synthèse de deux protéines importants ولا deux enzymes importants اللي هما de 5 oligoadénylacétase و protéine kinase R. هذو لي بروتيين يحبطوا ولا يديروا inhibition la synthèse des protéines virales. C'est compris, je pense. La deuxième action, il y a action immunomodulatrice. كما فهمتوا قبيله l'immunomodulation انك تخلي لي سيول افكتريس كوم لي زانكا يعرفوا بلي كاين فيروس وبالتالي تصرا ستيمولاسيون. اللي جماعه اللي تفرجوا هجوم العمالقه، يا اخي كاين واحد الدخان كيما هكا يطلقوه الفوق، اذا كان لونه احمر يعرفوا الجنود الاخرين بلي البلاصه هذه راهي في دونجي، راهم كاينين العمالقه. واذا خضره معنا البلاصه هذه ما فيها حتى بلا حاجه. نفس الشيء كيكونوا لي الاخر كيكونوا لي زانترفيرون لي سيلول انكا يعرفوا بلي كاين فيروس دون نوتر كور، وبالتالي صراهم ستيمولاسيون وراح تصرا بريزونطاسيون في لاشالا راح تصرا بريزونطاسيون دونتيجين في لاشالا باش يجيو لي سيلول افكتريس كوم لي زالتي 8 اللي عندهم سي دي 8 تصرا لهم يتفكتاو وراح يديروا une immunité cellulaire. Les interférents sont principalement utilisés dans le traitement des hépatites C et B. و spécifiquement les interférents alpha هما اللي نستخدموهم في الهيباتيت بي و سي. الالفا كاين دو تيب، كاين تيب ستاندار وكاين تيب بيجيلي. ستاندار سيتادير كلاسيك، وكاين بيجيلي. الكلاسيك il y a 3 injections par semaine
Au PGLI, il y a une seule injection par semaine. Le PGLI est plus tendu que le classique, il est moins tendu. Les un 3 dans le classique ou 1 dans le PGLI. Le PGLI, le traitement d'interférons PGLI, il est constitué de 3 médicaments. C'est une extra formation. Les antiviraux, la deuxième voie de médication ou la deuxième voie de traitement, les antiviraux, il y a une action directe. L'action تاعهم sur l'un des étapes de réplication virale. La réplication virale fait plusieurs étapes. كل étape عندها antiviral spécial, antivirus spécial بها. Peuvent être utilisés en monothérapie, un seul type de antivirus, ou bien plusieurs types avec association. نقدر نقولوا les antiviraux sont l'équivalence des antibiotiques dans le monde des virus. درك هادو les antiviraux عندهم دي ليميت. شنو هما الحوايج اللي ليميتيهم؟ تسمى لي ليميتيو الفونكسيون تاعهم. كاين بريميرمون ليفي توكسيك، تسمى كي تصرا انترفيرونس افيك لا ميتابوليزم سيلولار او ليو يكون يدير لونتيفيروس هذا انترفيرونس افيك لو ميتابوليزم فيرال، يدير انترفيرونس افيك لو ميتابوليزم سيلولار، واحد صرا ستريس ميتابوليك، وهذه حاجه تخلي لونتيفيروس هذا كونتر انديكي. لا دوزيام شوز هي لاتونس فيرال. لاتونس فيرال هي كيكون لو فيروس اون انتيريور دي سيلول، تسمى يكون داخل لا سيلول كيما فلاش اي في مرحله الكومون تاعو هذيك ما بين 10 الى 15 سنه، يكون داخل لا سيلول، وبالتالي ما تصراش في سيغتان اونتيفيرو ما كانش انتراكسيون ما بين لونتيفيروس ولا الفيروس، وبالتالي ما تصراش لاكسيون تاع لونتيفيروس هذا. لا تروازيام شوز هي ليميرجونس دو ريزيستونس. كلنا نعرفوا بالي الفيروس عنده دي ميوتاسيون، وبالتالي كي يكون عنده ميوتاسيون راح يكون عنده ريزيستونس كونتر لونسيان انتي فيروس اللي يكون نتريتيو به. هذا سي تي رابيل على الاخر على الشكل ولا المورفولوجي دو فيروس. كما قلت لكم كل ايتاب في اذا قريتوا لا ملتيبليكاسيون فيرال راح تشوفوا لي زيتاب تاعها، كل ايتاب عندها انتي فيروس سبيسيفيك بها. لاتاشمون وين يدخل وين يلصق الفيروس عندها انتي فيروس سبيسيال لها. بينيتراسيون فيزيون عندها نفس الشيء. ديكابيسيتاسيون وين تروح الكبسوله تاع لا كابسيل تاع الفيروس عندها انتي فيروس سبيسيفيك بها. ريبليكاسيون نفس الشيء. ترانسكريبسيون ماتيوراسيون اسامبلاج اونفان ليبيراسيون. راح نشرحوا كل ايتاب ولي زونتي فيروس لي زونتي فيرو تاعها. برومييرمون نبداو بلاتاشمون. لاتاشمون نستخدموا لي زينيبيتور دو لاتاشمون. في الكاتالاج اي في نستخدموا لو ماغافيروك. لو ماغافيروك سي ان انتي سي سي ار 5. لو سي سي ار 5 سي ان ريسبتور يلصق مع لو ممبران تاع لا كابسول تاع لو اش اي في. كي يلصق يدخل لو فيروس، تدخل لا شارج فيرال تاع لاش اي في. كي نديرو لي زونتي سي سي ار 5 ما يصيرش اتاشمون وما يدخلش الفيروس. في الفيزيون كاين لي زينيبيتور دو فيزيون. في لو كاد لاش اي في اون فيفيريتيد. في لا بينيتراسيون كاين لي زينيبيتور دو ليبينيتراسيون دو فيروس غريبال في لا غريب هو لامانتيدين لونتي بروتين ام 2. لو بروتين ام 2 يدير كونتريبيسيون في لا بينيتراسيون تاع الفيروس غريبال. تسمى كي نديرو انتي بروتين ام 2 ما يدخلش. وحنا اون سيبل بزاف لا ريبليكاسيون. لا فاز دو ريبليكاسيون اللي فيها بزاف لي زينيبيتور باسكو سي ان très important partie de la multiplication virale. Il y a deux types d'inhibiteurs de réplication. Quels les inhibiteurs nucléosidiques ou bien nucléotidiques, ou quels les inhibiteurs non nucléosidiques. Les الفرق بين الأولى والثانية. Les ce sont des analogues nucléosidiques ou bien nucléotidiques. عندهم inhibition compétitive ويلصقوا في la terminaison de chaîne. هما عندهم une forme analogue تاع لي هما عندهم فورم انالوج تاع لي نيوكليوزيد يلصقوا في لا فان في لا تيرميزون تاع لا شان تاع لا ديان تاع لو فيروس، وما يخليوش لا ديان بوليميراز يكمل يدير ترانسكريبسيون للسينساخ، وبالتالي ما يكونش عندنا اران، وبالتالي ما يكونش عندنا برودكسيون دو بروتين. بالنسبه لي زيانان اون كونترير دو زيان هما يلصقوا في صالون فيكساسيون في لا بروكسيميتي دو سيت كاتاليتيك دو بوليميراز، يلصقوا في البدايه، وبالتالي لونزيم تاعنا اللي هو لي بوليميراز ما يلصقش ما يثبتش، وبالتالي ما يديرش ترانسكريبسيون وما تصراش برودكسيون دو بروتين. كيما فلاش اي في نستخدموا لي زيان فلاش اي في. سي اون ليست تاع لي زيان ولي زيانان سي ما كانش راح نكسبليكي فيها.
من بين لي زيان تري امبورطون كاين لا سيكلوفير هذا عنده اون بارتيكولاريتي ثيرابوتيك. وش هي البارتيكولاريتي هذو انه باش يتاكتيفا الدواء هذا باش يولي لا سيكلوفير اكتيفي لازم له اكتيفاسيون بالتيميدين كيناز فيرال سي ان انزيم يكون في لي فيروس في سيغتان فيروس هو لاش اس بي والفيزي في زونيلا. كي تصرالو اون فوسفولاريزاسيون ولا او بيان اكتيفاسيون من تيميديناز يولي عنده اون فوسفور واحد حتصرالو دو زوتر فوسفوريزاسيون بار اون كيناز سيلولار. كي تصرالو هادو لي دو زوتر فوسفوريزاسيون يولي اكتيف. كي يولي اكتيف يولي يدير الخدمه تاعو. واش معنى الحاجه هذه؟ معناها مادام يصرالو اكتيفاسيون بار انتيميدين كيناز فيرال اللي يكون في الفيروس معناها يجيز غير لي سيلول ولا او بيان لي سيلول انفكتي ما يجيش لي سيلول ان انفكتي. هذه حاجه تري امبورطون ثيرابوتيكمون لانه كي يجيس غير لي سيلول انفكتي راح تكون التوكسيسيتي تاعو صغيره. ما يجيش لي سيلول نون انفكتي مش راح يجيس السيلول الغير مصابه. فهمتوني؟ ويكون سيليكتيفمون سيغ لا ديان بوليميراز فيرال يروح يثبط الخدمه تاعو كيما لي زيان الاخرين. Il y a d'autres types il y a des autres types inhibiteurs de la réplication كاين لي انالوج تاع لي بيروفوسفات وكاين لي انالوج تاع نيكليوزيديك وكاين كيما الدوليتوغرافير سي ان انهبيتور دو لانتيغراز فيرال bien expliqué dans ce tableau. كاين لي انهبيتور دو NS5A هذا سي ان بارتي دون لو ARN فيرال. واش يدير NS5A لا بارتي اللي شدير لا بارتي هذه تسينتيزي اون بروتيين الاسم تاعو ايافان ريزيستونس بروتيين. هذا اليافان ريزيستونس بروتيين يعطي يمد لا سيلول يعطي له ان كريتير معينه. لا كريتير هذه تخليه يكون ريزيستون او لي زيافان يولي ريزيستون او لي زانترفيرون كي شرحتهم قبيله. كي يكون لي عنده ريزيستونس كونتر لي زانترفيرون يولي عنده قدره تخليه يتكاثر بشكل اكبر. وبالتالي كي نديروا له لي زينيبيتور ولا 5 يولي معروف يتعرفوا عليه لي زانترفيرون يتسمى يولي معرض لي زانترفيرون والتخلص تاعو يكون اسهل. بور لي وكاين تيب اخر هما لي زونتي بروتياز. لي بروتياز هما دي زونزيم فيرال عندهم اون غران بارتي عندهم دور مهم بزاف في لا ريكونستركسيون دي بروتيين في التكوين تاع البروتينات تاع الفيروس سورتو لاش اي في ولا سي في. هادو لي زونتي بروتياز يثبطوا الخدمه تاع لي بروتياز وبالتالي ما تصيرش كونستركسيون دي بروتيين في لو فيروس. بالنسبه لي زونتي نيورومينيداز لو نيورومينيدا نهضروا الساعه على الانزيم نورمال فيزيولوجيك تاع الفيروس اللي هو نورامينيداز هذا يخلي الفيروس يخرج من لا سيلول يدير لا ديرنيير فاز اللي هي ليبيراسيون. كي نديروا لي زونتي نيورومينيداز ما يديرش لا فاز الاخرى وبالتالي ما يتكاثرش الفيروس. وهذا تكون في لو فيروس دو غريب تاع لو فيروس غريبال. لو كوندي دو تريتمون قادر يكون مونوثيرابي كيما في لاج بي في قادر يكون بي او تري ثيرابي تسمى نديرو دو تيب دو زونتيفيرو ou bien 3 في لاش سي في. وكاين لو تري ثيرابي دو بروميير ليني تسمى تاع البروميير انتونسيون بروميير ابروش ثيرابوتيك كيما في لاش اي في نديرو دو تيب دو زيان و اون اوتر تيب دو دونتيفيروس. وكاين لا غريب نديرو لو تريتمون تاعنا ولا ميديكاسيون تاعنا après 48 heures après le début du signe. C'est une bénéfice اسمها حاجه من المستحسن نديروها. دركا المونيتورينغ دو تريتمون تسمى المتابعه تاع التريتمون. نتبعوا زوج حوايج تري امبورطون. نتبعوا ليفيكاسيتي دو تريتمون ونتبعوا لا ريزيستونس تاع لي فيروس او انتي فيروس او انتي فيرو. في ليفيكاسيتي اون سوي ليفيكاسيتي دو تريتمون شنو ميزيرو لا شارج فيرال كيما لي باسيون تاع لاش اي في وديما نمدو لهم زونتي فيرو بعد مده نطلبوا نشوفوا نديروا لي زاناليز تاعنا سيرولوجي تاعنا نشوفوا لا شارج فيرال اسكو زاد اذا زاد نزيدو التريتمون ولا نبدلوه. نشوفوا لي زانفيكسيون كرونيك تسمى اسكو لانفيكسيون هذه ولات انتقلت ولات من ايغو لكرونيك تسمى اذا تبدلت ولات من ايغو كرونيك نشوفوا ثاني نزيدوا لا دوز تاع تريتمون نبدلوا التريتمون كيما فلاش اي في وفي ليباتيت بي وسي. لاش اي في اذا ما داويناش في الاول يولي كرونيك نفس الشيء مع ليباتيت بي وسي. ونشوفوا لي زانفيكسيون ان سي ام في سيلول ميغالو فيروس pardon cytomégalovirus chirligraphie
باسكو هذا الفيروس يستهدف بزاف لي غريفون. لا ديتاكسيون دي ريزيستونس، ديكتاتيو لا ريزيستونس، نشوفوا اسكو الفيروس هذا دار دي ميوتاسيون، دار دي ريزيستونس. نشوفوا لي ميوتاسيون باغ لي تيست جينوتيبيك، نشوفوا on recherche des mutations de résistance par séquençage, نشوفوا la séquence génétique تاعو. phenotypiquement نشوفوا النتائج تاعو على المظهر، تسمى نشوفوا الاعراض لي سيمبتوم اللي خلاهم الفيروس هذا. درك نروح على دوزيام بارتي هي لا بروفيلاكسي لا بريفونسيون. بريميرمون نديرو لي ميزور جينيرال كيما ليزونمون كارونتاين، ما كلها نشرحها وكلها عشناها وراح تعيشوها باللي كيما خصوصا سيرتو لي زيتيون دو باتنا راح يعيشوها بزاف السنه هذه. معلومه زايده، كارونتين كلمه هي كلمه ايطاليه، كانوا بكي اللي في ايطاليا في فلورنس جو بونس، كيجيو الناس من برا يكون عندهم وباء يحكمون في ديارهم 40 يوم. عليها جات كلمه كارونتاين. ليجيان يونيفرسال تسمى النظافه العامه، رانا كل نديرو فيها من ملي دخل الكوفيد، كيما لافاج هيجينيتيك ديما، بور دي ماسك اف اف بي 2 نورمال اف اف بي 2 باسكو هما لي سبيسيال باش يكونوا اونتي فيرال، مش اي تيب دو ماسك. كاين بورت دي غون نمسو لي غون. لي زوتر تيب كوم كونترول دي فيكتور سيرتو دو لي بي انديميك، نشوفوا لي الحيوانات ولا الحوايج اللي هزوا الفيروس كوم لي شا لي شيان لي رونجور. كونترول دو سون ديريفي كي نجيو نديرو ترانسفيزيون سونغان نشوفوا لو سون اسكو فيه لي فيروس. Les bilans prégraphes, c'est très important, bien sûr. La chimie prophylaxie. La chimie prophylaxie, نديروها كي تكون c'est un prophylaxie post exposition، تسمى كي تكون exposition الحاجه سسبكتي بالي فيها لي جيرم، نديرو لا شيميو prophylaxie. سي دي زونتيفيرو دوني اون prophylaxie، كلها دي زونتيفيرو et bien des antibiotiques. في لا غريب كي يكون exposition non protégée، وفي لا post transplantation باش نديرو بريفونسيون دانفيكسيون دو سيلول ميغالوفيروس سي ان في، سيتوميغالوفيروس ديما نغلط في الاسم تاعو. لا سيروثيرابي سي ان هو المصل العربيه، انجكسيون دي جي سبيسيفيك، بروفيلاكسي immédiate mais passive، utilisation prévention de la rage، prévention de l'hépatite B chez le nouveau-né en cas d'AIS. لا سيروثيرابي انه نجيبو لي زونتيكور تاع الجرم ولا بيان لي لونتيجين سيبلي ونحقنوها في لو باسيون اللي عنده الاخر اللي عنده ليكسبوزيسيون هذه. اون جينيرال لا سيروثيرابي لي كونسيكونس ولا لاميونيتي تاعها تكون باسيف، تسمى مش الكور اللي يدير في لي سينتيزي فيها، هذه حاجه ديما تكون. والمناعه تاعها تكون ايميديات، تسمى فوريه. اللي على سيروثيرابي نستعملوها بزاف لاغاج باسكو لازم تدخل، سي ان اورجونس، لازم تدخل سريع. ونستعملوها بزاف وين يكون فينوم، وين يكونوا السموم كيما سم العقرب ولا سم الافعى، لازم يكون ما يديرلوش السيرو ولا يديرلو حاجه ايميديات يموت. على نديرو السيروثيرابي. لا فاكسيناسيون او كونترير سي ان بروفيلاكسيون دي فيريمي اكتيف، انستالاسيون دي ميموار. لا فاكسيناسيون العكس تاع لا سيروثيرابي، المناعه تكون تاعها ديما سي ديورابل اي لون بارابور مش ايميديات كيما الاخرى، ولا تكون اكتيف، تسمى لو كور لي سينتيزي يصلوا اللي يدير لا سينتاز تاع لي زونتيكور، باسكو راح نديرو زونتيجين في لو كور تاعنا وراح يكري اون ايمونيتي ايمورال مع دي زالبي ميموار. ولي زالبي ميموار هذو هما اللي راح يديروا رياكسيون في لي زوتر المره الجايه وين يدخل لونتيجين تاعنا. كيما نشوفوا لا سيروثيرابي تكون ايميديات بصح تناقص باسكو مش اكتيف، بينما هذه تكون في الاول ضعيفه وما تزيد في لا دوزيام انتونسيون. La vaccination pandémie Covid-19, vaccination anti-Covid, il indique les peut contrôler la pandémie à travers le monde. من أهم المفاتيح باش نحلوا عليه عند الحق. Objectif atteindre l'immunité du groupe باش نوصلوا لمناعة القطيع. مناعة القطيع هي أنه البوبولاسيون تاعنا كل عندها مناعة كونتر الفيروس ولا كونتر البانديمي هذا. كيف راح تكون مناعة القطيع؟ مناعة القطيع راح تكون أحسن وأسرع إذا كان نسبة معينة من الناس عندهم ملقحين كونتر الفيروس هذا. لانه نفرضوا انه عندنا بوبولاسيون دو سون كيكونوا 50 منها عندهم داروا لا فاكسيناسيون، عدد الناس اللي عندهم قابليه باش يصيرهم اصابه انفكسيون 50 مش 100. تسمى هذاك الواحد اذا مرض في الواحد في 50 هذوك يعني راح يدي 49 واحد او يعني يدي 99 واحد، راح يكون الانتشار اقل وبالتالي راح تكون مناعه وراح يكون تعافي اسرع من يكونوا عدد الملقحين اقل.
لو فاكسان دوا اتر سيغ، تسمى عنده المعايير لي ستوندار تاع تاع التجارب هذوك ومر بكل مراحل وافيكاس، تسمى نسبة اللي داروا الفاكسين اللي داروا الفاكسان 50% منهم ارتاحوا. دونك نهضروا شويه على لي تيب دو فاكسان. لو بروميي تيب هو لي فاكسان سو سون لي فاكسان لي فيفون. هما يكونوا نديروهم كونتر لا فيفر جون، لو روبيول، لي زوريون، لو روجيول، لو روتافيروس، فاريسيل، غريب، بوليميليت، اورال. ومام في الكوفيد، لو كوفيد 19 اليا جو بونس تاع اللي نديرو فيه حنا سينوفاك، جو بونس هو فاكسان فيفون. دوك نشرح لكم شنو هو الفاكسان فيفون. الفاكسان فيفون انه نحقنوا نسخه مضاعفه ولا نسخه ميته من الفيروس تاعنا. سواء يكون فيروس تسمى لي جان اللي يديروا لي جان اللي كاينين في الفيروس يديروا الملتيبليكاسيون نديروا لهم التثبيط نيني بيهم، وبالتالي راح يكون فيروس ما يقدرش يدير لا ملتيبليكاسيون، سواء نقتلوه كومبلي فيروس هذا ونحقنوه. ce type de vaccin, c'est très très efficace. وبروتيكسيون لونغ تسمى يبقى طويل بزاف، يوصل 20 حتى 20 سنه نورمال، ما فيش دي رابيل، نادرا ما يكون فيه رابيل. انجكسيون اونيك ما فيش دي رابيل. في الي كونتر انديكي شي لي زيمينو ديبريمي وشي لي زونسانت، هذو اللي انهم عندهم مناعه ضعيفه. تسمى هذا الفيروس في سيغتان كا، مش ديما، في سيغتان كا قادر يعاود يصيروا ريفايف، يعاود يحيا، يعاود يدير ملتيبليكاسيون، راح يمرض لو باسيون هذا. شي لي زيمينو ديبريمي باسكو المناعه تاعهم ضعيفه، اللي عندهم لاش اي في واللي عندهم تريتمون ايمينو ديبريسور كيما اللي تاع الكونسير. وشي لي زونسانت باسكو المناعه تاعهم ثاني تكون ضعيفه. لو باسيون في الحاله هذه كي نديروا له كي نانجكتلو لو فاكسان راح يدير اون ايمينيتي شغل كيما واحد مريض بالمرض هذا، كيما الجماعه اللي داروا الاخر اللي داروا سينوفاك. كي داروا له الفاكسان هذا، كي داروا لهم الفاكسان تاع الكوفيد سينوفاك، النهار الاول اللي صار لهم اعراض يشبهوا تاع الكوفيد، صارت لهم سعله، صار لهم الم في مكان تاع البلاصه، لانه مدوا لهم نسخه قريبه من الفيروس، نسخه ميته من الفيروس. دوك نروحوا على لو دوزيام تيب اللي هو فاكسان انكتيفي. سون ديبورفو دو تو بوفوار انفكسيو، ما عندهمش اي قدره باش يمرضوا. اون جينيرال هما يجيبوا باردون فيروس، يديروا له ان اكتيفاسيون سوا شيميك سوا تيرميك، باغ لو فورمالين لو فورمالديهيد، يديروا لهم ان اكتيفاسيون يولي تروح القدره الانفكسيوز تاعهم. هذا عكس التيب الاول. هنا يكون لازم له رابيل باش يكون باش يكون افيكاس. و جو بونس يكون معاه ادجيفون اللي هو ماده تكون مع لو فاكسان باش يكون افيكاس. او كونترير تاع الاول يكون فيه رابيل ويكون فيه ادجيفون. الاول ما فيش ادجيفون، الثاني فيه ادجيفون، وما فيش لو ريسك تاع انه راح يديفلوب يولي مرض، مش كيما الاول. تسمى هذا واش كونتر انديكي شي لي مينو ديبريمي ولي لي زونسانت، تسمى يديروا لهم عادي نورمال، يديروا في حاله ما اذا ما كان المريض هذا عنده ايمينو ديبرسيون سي انديكي انه يدير فاكسان ان اكتيفي. il y a les vaccins complets ou bien les vaccins entiers contenant dans leur tonalité des particules virales يهزوا طرف من الفيروس soit le membrane soit le protéine. يديروا له ان اكتيفاسيون شيميك و تhermique. exemple l'hépatite A ou polymyélite injection, كاين لا غريب وكاين لا غاش encephالite japonaise etc. Les vaccins sont unitaires, sont composés de fractions antigéniques immunogènes, certains obtenus par la génie génétique comme l'hépatite B et parfum. هذاك شغل اللي يجيبوا يسينتيزيو دي فراكسيون انتيجينيك اللي يدير ليميونيتي، يخيروا برك الطرف اللي يدير رياكسيون ايميونيتير باغ لا جيني جينيتيك، تسمى يسينتيزيوه dans certains cas. C'est la différence entre les vaccins vivants et les vaccins inactivés. Le vaccin vivant يكون en général ما فيش رابال، ما يكونش فيه ادجيفون، كابابل يمرض، تسمى اذا كونتر انديكي pour les immunodéprimés. Au contraire les vaccins inactivés اللي يكون فيه adjuvant يدوموندي دي رابال etc. calendrier des vaccins algériens 2016.
وكاين لي نوفو فاكسان ولا نيو فاكسنز بونغلي. لي نوفو فاكسان تدخل فيهم بزاف لا جينيتيك، تسمى فيهم بزاف التكنولوجيا بارابور لذم هذو كومبلي قبل 1980 جو بونس تخدموهم. لي نيو فاكسنز ولا لي نوفو فاكسان فيهم كاين لي فاكسان تاع لا غنم، وكاين ميم لي فاكسان تاع لاديان، كاين لي فاكسان تاع افاك لو فيكتور كيما تاع الروس اسمه سبوتنيك يخدم بالفيكتور. نشرحهم مع كل واحد حتى على حده. كيكون فاكسان غنم تسمى نحقنوا لا غنم لي سينتيزي البروتيين اللي يدير المناعه. دوكا مثلا في الفيروس تاع الكوفيد 19 خي كاين الطرف هذاك اللي يدير ليميونيتي هو سبايك اللي يكون في الممبران تاع الفيروس. نجيبوا لا غنم اللي كري سبايك هذا ونحقنوه في الكور يجيو لي سيلول يخدموا السبايك هذا على لي ريسبتور تاعهم، ويجيو لي سيلول ايمونيتير يرتبطوا بهم ويكريو لي زونتيكور كونتر لو سبايك هذا ويقتلوا لي فيروس. وكاين لي فاكسان افاك فيكتور فيرال نو ريبليكون تسمى ندخل فيها بزاف الهندسه الجينيه. يجيبوا فيروس يخدموا فيروس لادينو فيروس. هذا الفيروس يدخل للنوايو تاع لا سيلول ويخليها يعاود يخدم تسمى يموديفي في لو ماتريال جينيتيك تاعها، يخليها تخدم لو سبايك هذا باش يتعرفوا عليه لي سيلول ايمونيتير ويليو يخدموا دي اونتي كور كونتر كونتر لو فيروس تاعنا اللي فيه السبايك في الغشاء تاعو. با دو بوزوان دادجيفون، ما كانش فيه بوزوان دادجيفون كيما لو تيب دوزيام. جو بونس هذا واش كاين في الكور. برك كاينه حاجه برك تفكرتها بوغ لو سينوفاك قلت لكم قبيله بالي التيب تاعو هو اون فاكسان فيفون. جو بونس لا باسكو تفكرت بالي فيه رابال وفيه ادجيفون، دونك التيب تاعو التيب دوزيام تسمى اتونيي تسمى اناكتيفيست الله ربي. جو بونس نكون فهمتكم، جو بونس ما نكونش درت اخطاء علميه. وبارك الله فيكم. ميرسي pour votre attention.